الآن إلى من قال داست خيول العدا صدر العراق كما داست خيول العدا صدر ابن خير ولي، وها هو الشمر حز الرأس منتشيا وقدم الرأس للطاغوت والعسل تلاقفوه وقد أبدوا له فرحا كأنه شات مهداة إلى النذيل. عماد الحيدري. نعم نعم، مساء الخير. حياك الله دكتور. مساء المحبة والإبداع على أرباب المحبة والإبداع وعلى كل المتابعين الكرام، كل الشكر والامتنان إلى نادي الشعر باتحاد أدباء النجف الأشرف على هذه الاستضافة الكريمة. أتمنى أن أكون ضيفا خفيف الظل عليكم. كان مني اللظى ومنك النضوح، يا عظيما صلت عليه الجروح. سيدي إننا صغارا أتينا وكبرنا يجر فينا النزوح، لا تلمنا فقد عشقناك حلما وعلى العشق حلمنا مسفوح. هل ترى تستريح فينا الليالي أم تراها أوجاعنا تستريح؟ ألهمتنا الطفوف منك شعاعا يمتطي الطيف وهو طيف جموح، وقف المجد شامخا رغم أن المجد يدري بأنك المذبوح، ومشى الكبرياء في الطف فخرا يستحث الخطى لما سيفوح. وتعالت هناك صيحات عز رفعتها فوق الأنامل ريح، رتقت فتقنا فكان نبيا فوضوه، وذاك قول صريح. ليت شعري فكيف يصطف ليل ويحث الدجى فتمحى الصبوح، بل وكيف استراح نهر ويجري وعلى جرفه نبي طريح. هكذا عندنا ومنذ حشود من سنين يقارع التسبيح. إننا مسلمون نبكي حسينا منذ ألف وصوتنا مبحوح، بيد أن على الدوام أسارى لهوى في ذواتنا يستريح. وإلى الآن مذ عرفنا حسينا ما عرفناه والمنايا تلوح. أيها اللاثمون ترب حسين ها هنا يسجد الندى فاستريحوا، ها هنا عرشت ملائك ربي واستفاقت عرشا علته المسوح. أرأيتم مجدا يحاصره البغي وعزا تنال منه السفوح؟ أيها اللاثمون ترب حسين في عراق تشتد فيه القروح، أولستم تبكون غصنا نديا ديس فاخضورت هنالك سوح؟ أكثروا دمعكم وزيدوا أنينا فعراق فيه الحسين ذبيح، فعراق فيه الحسين ذبيح. وإلى النثر
سيرة الوجع. هذا أنا، ذاك اسمه رغيف المعنى، فكل مني حتى تطفئ لهيب الجوع. أيها القابع فوق حطام الأوبئة، هذا أنا، ذاك اليتاجر بالحرف فيقتنص الخسارات. هذا أنا، ذاك المنقوش اسما وجسما ورسما وطقوسا فوق مسلة الحلم، مركونة أمنياتي عند متحف الطين، مستلة هطولاتي من وجع الغيم. لا حدود لخارطة الجرح، لا موجة يحمل قارب السؤال نحو ضفة المأوى. هذا أنا، ذاك المرتعش طيرا مفطوما عن الرقص مهما بللته وشاية الماء همسا في جيوب تستجدي عطف الريح. يا رب الماضي إيمانا والحاضر شلل دهشة يقف على مفترق الجحود، والمستقبل ربما مواسم للمرارات. من أي طينة خلقت هذا الشاعر الموشى بالعبث؟ أمن ظل الترانيم أو حطب الفوضى؟ أمن بقايا تجاعيد المطر؟ أمن شقشقات هدرت كالموج حين فر الصبح مكتحلا بالموت على قنوات الحروب؟ من أي ترنيمة نفخت فيه ثورة الانبهار؟ أم من غبار قوافل الغاوين؟ أم من نفحات أدعية البررة؟ هذا أنا، ذاك الذي لا يعرف شيئا عن وجع الشمس ولا عن مرايا الاشتهاء أو زاري حبلى بالذعر، وروحي مروضة سهوا لاكتناز الخطيئة. تسللت من خرافة موشومة بالصهيل، من ثقب في جدار البوح نزيفا يؤجل ضمادات الحائرين حتى يفد على كوكب آخر. أدور كالطواحين أشيد ظلا لمن لا يعرف معنى للجمر، أستبيح لغة للتحرش وألعن كل ترتيلة أنهكتها الأرصفة حتى لا يلهث الخريف على بوابتي ولا يضيع الندى بحضرتي. أميط لثام الأمنيات كي أرى وجه النشوة عابرا لجمر الحظر، مخلوعا عند بابك الموصد لا حظر، حين يضمنا وجع واحد أنا وأنت يا توأم المسافات. لا وجع حين يضمنا حظر واحد أنا وأنت يا حطام العمر. أعلن الآن أنك سيرتي الأولى، إثمي القديم، توبتي القادمة، جودي علي ولو بشق لهفة أو بهمس تسبيحة في جوف العمر، تختصر اللهاث وتؤدي عطرا بحجم الحياة، عفة بحجم الآخرة. أعلن الآن أني واقف على شرفات عينيك وهما تخوضان غابة تختزل المحطات، وتوقد من جديد جديلة أنثى كأنها السحر، تكتب من جديد سطرا لا أفهمه إنما يذكرني بالغواية. أعلن الآن أني لن أرثيك بعد اليوم حتى تكتحل مزاراتي بطيف منك غير خجول.
وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذي الحبيب أستاذ عماد الحيدري، شكرا لك، وأنت تنثر هذا الجمال في أريج عالم الشعر وفي أفقه.